عليكم. تمكنت فصيلة الأبحاث للدرك الوطني بالشراقة من توقيف شبكة إجرامية متكونة من 8 أشخاص من بينهم امرأة وأجنبيين. حسب بيان قيادة الدرك الوطني، فإن أفراد العصابة متورطين في قضية مقتل شخصين ينحدران من ولاية برج بوعريج بطريقة بشعة. وأوضح المصدر نفسه أن العملية جاءت إثر شكوى واردة إلى مصالح الدرك الوطني مفادها اختفاء شخصين ينحدران من ولاية برج بوعريج. الشخصان كانا بصدد إجراء صفقة شراء عملة صعبة من شخص بولاية برج بوعريش، حيث تمكن المحققون من الوصول للوسيط الرئاسي والوسطاء الثانويين. وقد أسفرت التحقيقات المعمقة من اكتشاف مكان الضحيتين الذين تعرضا للقتل، وقد تم تقديم أفراد الشبكة الإجرامية أمام محكمة شراقة مباشرة بعد إتمام كافة الإجراءات القانونية.